السلام عليكم، تحياتي اخواتي الاكارم. حبيت هلا اعطيكم لمحه عن كيف التقديم للفيزا وكيف التقديم للتجنيس وكيف التقديم ايضا لاقامه العمل بالنسبه للناس اللي بيروحوا على دوله بربادوس اللي اعلنت استقلالها امبارح يوم الاثنين. طبعا حاليا الموقع تبعهم قيد التعديل بما انهم كانوا تابعين للمملكه البريطانيه المتحده اللي هي التاج الملكي، لكن الان هن اصبحوا جمهوريه، فبالتالي ممكن الموقع هذا يعدل كثير شغلات. لكن حبيت هلا اعطيكم فكره عن كيف التقديم. طبعا راح اترك لكم ان شاء الله رابط الصفحه في صندوق الوصف تحت، وان شاء الله يكون الموضوع سهل جدا. هلا انا فتته لحطتكم شويه معلومات واعطيكم شويه معلومات. هلا حاليا اصدقائي بالنسبه للفيزا عم ياخذوا رسومها 107 دولار بالنسبه للدخول الاوحد. طبعا مده الفيزا عم يعطوها 3 اشهر ومده الاقامه لمده شهر واحد، واذا بتحبوا كمان في دخول متعدد بياخذوا عليها 211 دولار امريكي. متعدد ملتي انترانس للدخول متعدد بالنسبه لدوله بربادوس. طبعا بالنسبه لموضوع كيف تتواصل معهم وكيف تقدم للفيزا، الموضوع هون بسيط. ممكن انك تبعت انت كافه المعلومات عن طريق الايميل تبعهم، او فيك تبعتهم كمان عن طريق الدي اتش ال، او عن طريق انك ترسل بالطريق البريد لاداره الهجره بالنسبه لهم. طبعا الاوراق المطلوبه هلا هون محطوط انه مطلوب منك صوره عن جواز سفر، طبعا صوره شخصيه واحده بقياس صوره جواز السفر نفسها، وايضا مطلوب منك دخل مالي، ومطلوب منك تكت طيران، انك تكون عامل تكت طيران، وسبب الرحله المطلوب. طبعا في طلب لازم تعبيه وتقدم لهم اياه بالاضافه لدفع الرسوم. طبعا بالنسبة لمعالجة الطلب، خلال 3 أسابيع يتم معالجة الطلب. طبعا هن حاطين ملاحظة ممكن رفض الطلب أو ممكن قبول الطلب، لكن لا يتم استرداد مبلغ الرسوم المقدم بالنسبة لإدارة الهجرة عندهم. طبعا حاطين هنا هون كيف ممكن انك تبعت عن طريق البريد لإدارة الهجرة، مسؤولين إدارة الهجرة عندهم، أو فيك كمان تقدم عن طريق 3 قنصليات موجودة في أوروبا، هن في لندن وبروكسل وجنيف، وأيضا عندهم في أمريكا الشمالية بنيويورك وميامي وواشنطن وتورنتو وأوتاوا. هاي فقط القنصليات الموجودة بالنسبة لدولة بربادوس. بتوقع بعد فترة ممكن كمان يكبروا ويوسعوا من قنصلياتهم في باقي أرجاء المعمورة. طبعا بنفوت حاليا بنشوف شو ممكن تحتوي كمان صفحتهم من ضمن الخدمات اللي حاطينها يا شباب. بالنسبة لموضوع التجنيس، انك كيف تاخذ الجنسية وكيف تعمل إقامة عندهم، وكيف بالنسبة لموضوع المهاجرين، وأيضا كيف بالنسبة لتصاريح العمل ومرفقات التدريب إذا بحب الواحد يروح يعمل مرفقات تدريب، أو ممكن حتى دراسة عندهم، تأشيرات لغير المواطنين. وأيضا حاطين كمان في مجال للناس اللاجئين، الناس اللي عندهم لجوء في دول أوروبا أو في دول أخرى، ممكن كمان يقدموا على موضوع التأشيرات عندهم، وأيضا ممكن تقدموا على موضوع التجنيس أيضا متاح عندهم. مثل ما حكينا يا جماعة أنه هاي الدول استثمارية، بمعنى أنهم بيبيعوا أوراقهم أو بيبيعوا مثل الجنسيات بيسهلوها جدا، أو يعني أي مادة ممكن تدفعها، أي مبلغ ممكن تدفعه، ممكن تحصل على إقامة عمل، ممكن تحصل على جنسية، ممكن تحصل. لا، هي بلد يعني ما عندها غير السياحة وبيع بعض الوثائق. فهي من الدول اللي شوي عندهم مرونة في هذا الموضوع. طبعا راح احط لكم باقي التفاصيل ان شاء الله بصندوق الوصف. لا تنسونا من الدعاء والاشتراك بالقناة ان شاء الله والدعم. مشكورين كثير. تحياتي.